كنتمنى تكونوا على خير وبخير بصحة جيدة. اليوم جيت لكيتيا نشوف واحد البوفيه، وجبتكم معايا نضربوا دورة باش نشوفوا لي بوفيه اللي كاينين. في الحقيقة كاين لو شوا بزاف. شوفوا هذا شحال زوين، هذا ب 2995 وراه كبيره البنات، راه كيبان لكم هذه هكذا، وفيه هاد اللعيبه هذه اللي كتلصق فوق منه. في الحقيقه كاين حويجات زوينين هنا وعجبني حتى هذا. شوفوا هذا زوين وفيه كيشعل الضوء، شتو كيشعل الضوء، عجبني حتى هذا. يلا نضربوا دوره نشوفوا شنو جابوا، شنو جديد وشنو كاين. وكنختار من الفرصه وكنقول لكم شكرا بزاف، والله لا يخطيكم على تشجيعاتكم وعلى الدعم ديالكم، ومرحبا بلي زابوني جداد، وشكرا بزاف عليكم، والله لا يخطيكم عليا. ميرسي بوكو البنات. يلا شوفوا لي صالون، راه دايرين الصولد البنات. بالنسبه للكيتيه اللي كاينه في وجده راهم دايرين الصولد في بزاف الحوايج. غادي نوريكم واحد الشكل كان عجبني زويون. شوفوا البنات هاد الكنابي، شفتوا على هاد الشكل هذا كان عجبني. شوف، يقدر يجي في بيت النعاس ولا يقدر يجي في شي جنب ديال شي آل عندكم ولا في شي سيجور، والثمن ديالو زوين 1895. زويون، عجبني الشكل ديالو، وعجبتني حتى واحد اللعيبه هي هذه اللي محطوط عليها الكيسان، كدير ب 539، كتجي غزاله، عجباتني. تقدري تحطيها فوق الراس ديال الناموسيه، ولا تقدري شوفوها، وتقدري تحطيها حتى في الكوزينه. المهم عجباتني الديكور ديالها واعر. شوف في هادو كيتحلوا، وراه كبيره البنات زوينه، وراها برومو كدير 539. زوينه في الحقيقه، عجبتني. وكما كتشوفوا كاين حتى هادو راهم صولدي بحال هذا، راه فيه واحد جوج وواحد الخزينه حتى هو زويون بالنسبه لي شومبر ديال لي زونفون. وكاين حتى هذا واحد عجبني زويون، هو موراه. هانتوما كتشوفوا هادو كاملين دايرين فيهم الصولد. وكاين هذا حتى هو، حقيقه زوينين، حتى الاسمنه مناسبه. شو واحد نوريكم واحد زوين. شوف هذه عجباتني. شوف هذه فيها مرايه فين كتعلقي الحوايج، وجايه على هذا الشكل طويله، وفيها واحد المجير كبير، وكدير 1090. والله الا غزاله البنات، هذه زوينه. هذه الا كانت شي بلاصه عندكم في الدوش ولا هانتوما غادي نبعث لكم باش تشوفوا. زوينه بزاف. هذه حتى هي من الصولد، هذه عجباتني البنات، زوينه، حتى الثمن مناسب في الحقيقه.
بغيت نوريكم هاد لا شومبر هادي بالنسبه للناس اللي كتكون عندهم بيتهم او عندهم البيت ديال الدراري ولا ولدهم ضيقه ولا ما كتكونش متسعه كبيره. شوفوا هاد الشكل هذا، راه هذا غير واحد الكوان حاطين فيه ناموسيه وهانتا. وشوفوا الماريو على الشكل كي دايرينه، هو كبير ولكن ما بينش كبير. غزال البنات عجبني هاد الفكره. تقدروا تصاوبوها حتى عند النجار، يعني تاخذوا الفكره. انا غادي نبعد لكم باش تشوفوا الشكل ديال الناموسيه، يعني واخا بلاصه صغيره ولكن واخده واحد الشكل جميل. وتا الماريو عجبني، حتى انا نوامس ولادي واخداهم من هنا. بالنسبه للنوامس راهم دايرين فيهم الصوب بحال دابا هادي، هانتوما كتشوفوا فيها ناموسيه لتحت وناموسيه الفوق، وفيها واحد البلاكار كدير ب 4995. هانتوما زوينه، غير هي خاصها بيتها بوحدها فاش تحط. شوفوا هاد الصالامونجي شحال زوينه، فيها 6 ديال الكراسه. هانتوما 2599 ولكن الشكل ديالها صغير وزوين والكراسه ديالها واعرين عجبوني. شوف ما تشدش حتى البلاصه. عجباتنا البنات هذه، راها في بريكوما. الناس اللي ساكنين في وجده هاد الصالامونجي في بريكوما زوينه والثمن ديالها زوين. شوفي الرجيلات ديالها كي دايرين، عجباتني. انا شايفه فيهم ديال 4 ولكن عمري ما شفتيهم ديال 6. سمحوا لي كنهضر غير بشويه حيت الناس هنا. شوفوا البنات هاد لي فاس شحال زوينين كيحمقوا وكبار. هانتوما كتشوفوا 59 درهم وراهم كبار. انا غادي ناخذ واحد. شوف شحال زوينين كلهم، راهم دايرين لهم الصولد. هادو 99 درهم ولكن هادو ديال 59 درهم. هانتوما شوفوا شحال كبار زوينين، انا عجبوني. شوفوا هادو زوينين بحقيقه، حتى الثمن مناسب. وشوفوا راهم كبار، تقدروا ديروا فيهم الورد ولا تقدروا ديروا فيهم هكا لي فلوغ طوال. عجبوني بالحقيقه. شفت هادو زوينين.
بعد ما خرجت من كيتيا جيت هنا نضرب الدوره في بريكوما. بالنسبه للناس اللي كيعشقوا لي بلانط وكيبغيو الغرس، دايرين بروموسيون في لي بو زوينين البنات. شوفوا الاثمنه 8 دراهم. نتوما شوفوا هذا غير ب 40 درهم وراه كبير، وعجبني حتى واحد الشكل زويون. ها هو الا كتشوفوا ب 10 دراهم. غنجيب لكم واحد تقدروا ديروا فيه الكوزينه وديروا فيه بزاف د الحويجات. هانتوما شوفوا ولا في البيت ديال الاطفال. الحقيقه دايرين الصولد في البيت زوينين. شوفوا هادو راه كبار 55 درهم. كما قلت لكم هادو كبار حتى هما، ودايرين لهم بغيتو نشوفوا الثمن 171. شوفوا شحال كبار، فريمون زوينين. والاثمنه تما اللي عنده الجرده ولا اللي كيبغي يدير لي بلونط في الدار يغتنم الفرصه ويجي يشوف هاد لي بو اللي كاينين في بريكوما. في الحقيقه الاثمنه مناسبه جدا. شوفوا هذا شحال كبير 145 درهم. شوفوا الشكل ديالو هذا 149 درهم. شوفوا الشكل ديالو شحال زوين وراه كبار، راه غير التليفون ما كيبينهمش. شوفوا هذاك الفوقاني 139 درهم. البنات بالنسبه لهذوك لي بو اللي وريته لكم هانتوما شوفوا كي كيجيو عامرين، كيجيو على هذا الشكل. راه داك الثمن هو ديال هذيك الشجره. المهم البنات كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم، وكنتمناكم انني نكون شاركت معكم الافكار. الغرض من هذا الفيديو اننا نتقاسموا نشوفوا شنو الجديد، والناس اللي ما كتوصلش او الناس اللي ما كيكونش عندها الوقت باش توصل كيتيا ولا توصل بريكوما، فانا ضربت دوره وقلت علاش لا ما نبارطاجيش معاهم هذا الشيء اللي راهم صولد. كنتمنى الفيديو يعجبكم، وكنقول لكم شكرا بزاف على الدعم ديالكم وعلى التشجيع ديالكم ولا يخطيكم، وكنضرب لكم موعد فيديو قادم ان شاء الله.